بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في القناة ديالنا. إذا درس اليوم غادي يكون على لي ديتيرمينون ديمونستراتيف، أولا بالأحرى لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. هو نفس الدرس عنده جوج أسماء، يعني تقدروا تلقاو ديتيرمينون ديمونستراتيف أولا لي زادجيكتيف ديمونستراتيف، راه نفس الدرس غير هو عنده جوج الأسماء. إذا les déterminants démonstratifs est un déterminant qui s'utilise pour désigner ou montrer la chose ou l'animal ou la personne dont on parle. يعني هو واحد المحدد déterminant، واحد المحدد qui s'utilise pour désigner، اللي كيتستعمل باش يوصف يوصف أولا montrer يبين لينا la chose ولا l'animal شي شيء أو الحيوان و la personne dont on parle أولا الشخص اللي كنهضروا عليه. يعني هو واحد المحدد اللي كيبين لينا كيوصف لينا شي حاجه اولا حيوان اولا انسان اللي كنهضروا عليه. اذا كيف ما كتشوفوا في هاد لو طابلون، بالنسبه للماسكيلا سانغولي كنديرو سو اولا سيت. سيت راه هادي غير هاد سيت كنديرو قدام لي فويل اولا اش، لي فويل اولا اش. هاد سو كنديرو قدام لي كونسون، وبالنسبه للبلوغيال ديالها كنديرو سي. بالنسبه لسانغولي فيميناه كنديرو سيت اولا بلوغيال سي. بلوغيال فحال فيميناه فحال ماسكيلا. كومون امبلويي لي ديتيرمينون ديمونستراتيف، كيفاش نستعملوهم؟ لي ديتيرمينون ديمونستراتيف اكومباني توجور ان نون. يعني هاد لي ديتيرمينون ديمونستراتيف اكومباني كيرافقو ديما ان نون، يعني ديما كتلقاه عنده علاقة بالاسم، بشي اسم، يعني دائما توجور. اكزامبل، واحد المثال: ce mouton est mignon. ce mouton est mignon. مزيان. on emploie la forme du masculin singulier set devant un nom commençant par une vocale ou un H muet. كنستعملو هاد سيت ديما قبل واحد الفوكال اولا الفويال، لو سون فوكاليك يا فويال اولا اش ميي. اش لي ما كنطقوهاش، بحال مثلا راه اش ما كنطقوهاش، راه كتسمى اش ميي. اكزامبل: سيطون. كيف كتلاحظوا هنا سيطون. si l'on emploie la forme composée avec si ou la, ça suffixe sont accolés au nom. إلا استعملنا لا فورم كومبوزي مع سي أولا لا، لي سيفيكس هو اللي كيكون في الآخر ديال الكلمة، داك الإضافة اللي كنزيدو في الآخر ديال الكلمة. مثلا أكومبانيي، أكومبانيومون. إكزامبل: ce mouton ci est mignon. يعني هاد الخروف، يعني هذا اللي قدامنا سو، يعني كنديرو هذا اللي قريب. ce mouton ci est mignon يعني زوين اولا ظريف. ce mouton لا، هاد لا كنستعملو لشي حاجة اللي بعيدة. ce mouton لا est trop grand. هاد الخروف كبير بزاف، est trop grand. اكزامبل كيف كتلاحظوا هنا: ce mouton est mignon. ليكيل شكون؟ celui-ci هذا و celui-là، هذا ولا هذاك. celui-ci كنقولوا شي حاجة اللي قريبة، celui-là شي حاجة بعيدة إلواني، شي حاجة اللي بعيدة. celui-ci شي حاجة أبروكسيميتي اللي قريبة بزاف منا. أن ce mouton est mignon قصدو بها زعما هذا، المهم كيقولوا لي ظريف، فهمتي؟ وهاد الصغير ها هو. je parle de celui du milieu، كنهضر على هذاك اللي الوسط، هو هذا هو المينيون. لي زوطخ سون ترو غون، الاخرين كبار بزاف. هاد جوج. دوطخ اكزامبل: سو كنديرو سو بالنسبة للماسكيلا سانغوليي، مفرد مذكر. سو شيا ابوا تو لي ماتان. هاد الكلب كيغوت اولا كيما كنقولو المهم الغواش كنقولو على الانسان، المهم ديال الكلب. سو شيا ابوا تو لي ماتان يعني هاد الكلب كينبح
tous les matins كل صباح. افوا هو يعني كينبح. 7. 7 بالنسبة كنديروها الماسكيلا سانجولي مفرد مذكر، بلاصي دوفون لو نون، بلاصي كنحطوها دوفون أمام قدام لو نون ماسكيلا قدام الاسم مذكر كي كومونس باغ اون فوييل و ان اش ميي اللي كتبدا فوييل و اش ميي. كوكارد سي ان انيمال، سي ان انيمال. شوف هاد الحيوان سي ان سانج، راه قرد. انظر إلى هذا الحيوان إنه قرد. 7 فيمينا سانجلي مؤنث مفرد. سيت في استيديوس، هذه البنت مجتهدة. هاد البنت كتقرا مزيان. سي بالنسبة للماسكيلا و فيمينا بلوغيال، يعني هاد سي افيك اس كنديروها للماسكيلا و فيمينا بجوجهم بلوغيال. تيجو افيك سي زونفون شاك جور، تيجو افيك سي زونفون كتلعب مع الدراري الصغار شاك جور كل يوم. اذا سالات الحصة ديال اليوم. غادي نزيد شي حلقة واحدة اخرى ان شاء الله على لي زيكزيرسيس باش تزيدو تفهمو مزيان اكثر وكذا. الى عندكم شي تساؤل او اي حاجة ممكن تطرحوه في شي تعليق. شكرا.